السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة اللي هو البروجي ديالنا اللي هو الرياكت سوشيال نيتورك. الجزء السابق كنا زدنا الكومونتير ديالنا وافيشيناهم، لاني كان عندنا واحد الاشكال، وحتى الجزء السابق تسالى بدون سابق انذار. جاني واحد الهاتف مفاجئ. كنا واخا بدلنا ليماج، قلنا واخا كنزيدو هنا كنديرو مثلا السلام، في السلام فهو كيتزاد الكومونتير ولكن ليماج ما كتافيشاش كيف كتشوف هنايا. فغادي نشوفو هاد القضيه هادي. وواحد القضيه اخرى هو انني نسيت نزيد ليماج هنا ديال اليوزر اللي زاد البوست، فانا عاد شفتها دابا، عاد ديت ما جبت فيها. فغادي نهزو هاد الايماج هادي بعدا نزيدوها، وعاد داك الساعه نشوفو شنو هو. نشوفو بوست هنايا، بوست باي هنايا ليماج، وهنا ليماج ديال اللي زاد البوست غنعطيوه بوست بوست باي الاي دي. هنا هادي نسيت ما عديت ما جبت فيها، الله دابا عاد شفتها. شنو قالك عاود هنايا؟ post command is not defined line 38 post. فغادي نشوفو نديرو اكتواليزي ونعود نشوفو شنو غيعطينا دابا. فدابا ليماج هي تافيشات هنا، شتيها. نقدرو نديرو لها شي 60 طيوها شي هدا بادين الرايت، طيوها تا شي مارجن الرايت واحد غير باش ما تبقاش لاصقه في داك، متبقاش لاصقه في هاد الجهه هادي. شوفو دابا انا ننتظر، فدابا كيبان لي احسن فلا بطنا هنا واش ليماج هكذا احسن. بقى لنا قلنا هاد الاشكال دابا فاش كنزيدو كومونتير. نوريك المشكل منين جاي. دابا الا زدنا كومونتير درنا اونطري، فالكومونتير هو غادي يتزاد، ولكن الا جينا دابا واحد البرغوث سطانا بلغواتي صاحبي، عرفتي كيقيا النار كامل كيغوت باشار كيدير. المهم ما عندنا غرض. دابا فاش كنزيدو الكومونتير وكتجينا البيلود اللي هادي البيلود فيها 3 لي كومونتير، فبوست باي كيجينا فهمتي. بوست باي كيكون فيها الاي دي مباشره، يعني ما فيهاش بوست باي فيها الاي دي مباشره، ما فيهاش حيت حنا هنايا فاش كنافيشيو ليماج فين هي داك الكومونتير كنقولو commands.postby.id فهمتيني اي دي. دابا حنايا هنايا عندنا commands.postby ما كاينش الاي دي، فكيرجع لنا مباشره الاي دي. ولكن الا جينا درنا اكتواليزي فهو كيعاد يعطينا ليماج. علاش غيعطينا ليماج؟ حيت فاش كيرجع دابا، حيت كيرجع فاش كنديرو اكتواليزي وكيرجعوا لنا لي كومونتير مع لي بوست. الا جينا لشي واحد هنا فيه الكومونتير مثلا هذا، نشوفو كومونتير غنجيو لهنايا وغنجيو بوست باي، شتي كيرجع لنا فيها النيم، ولكن فاش كنزيدو فما كيرجع لناش النيم. داكشي علاش كيعطينا هاد الايرور هادي. فغادي نجيو لهنا هادي، غادي نتيستيو، غنقولو يا اما الكوماندز.post.id ولا الا ما كانش عندنا ندخلو مباشره نخدمو بكوماندز.post.id حيت هو اللي فيه الاي دي كيف قلنا. فالا ما كانش عندنا الاي دي غيكون عندنا الكوماندز.post.id هو الاي دي. فنشوفو دابا شنو غادي يعطينا. فغادي نجيو سيزي، فما كاين عرفتي راه ما كاين غير الانتاج والانتاجيه. هاد اللاصه اللي ساكن فيها ما كاين غير البز يا اخي، والله ما كاين لا غير الولد. شي 50 ولد كدور هنايا، ما كاين كلشي كيغوت كلشي وغير كاين غير الولاد. في كل نهار كتفيق كتلقى تزادو الولاد، تعرف منين كيجيو.
المهم دابا غادي نديرو واحد التيست نقولوها دير نديرو اونطري فنعينو على ميتزاد حيت كياخد الوقت. فدابا الا شفتيها هو عطانا ليماج هنا غير كتعطل حيت كيريكوبيري ليماج من لاباز دو دوني كتشوفها هي تزادت شفتيها. فدابا حنا حلينا هاد المشكل هذا اللي كان عندنا، هاد المشكل العويص. دابا بقينا نزيدو واحد البوطون هنا كيما زدنا هاد البوطون هذا هنايا، نزيدو واحد البوطون هنايا ديال لا سوبريسيون اللي غادي نسوبريميو به الكومونتير وغيسوبريميو فقط الا كان الكومونتير ديالنا، الا ما كانش ديالنا ما نسوبريميوش. فغادي نعاودو نرجعو فين عندي هذيك ديال الدالات في بوست ياك، حيت غادي نخدمو بنفس الطريقه هادي. هي فين ننزلو من هنا غادي نرجعو للكومونتير. فكما قلنا غادي نخدمو بنفس الطريقه، فغادي نزيدوها في الكومونت، نزيدوها من تحت لا دات. فين كومونت هو هذاك تحت لا دات هنايا، تجيو من تحت هاد الديف هادي وغنزيدو غنقولو الا كان الكومونتير اللي مصيفطو السيد الاي دي ديالو كيساوي لنا الاي دي ديال السيد اللي مكونيكتي، غادي نافيشيو هاد فهمتيني، نافيشيو هاد البوطون هادي، وهاد البوطون هادي غادي دير لنا الديسباتش ديال الاكشن اللي هي ديليت كومونتير. هادي ديليت كومونت اللي غادي تاخد ما عقلت شنو عندها الاخر، بلاتي نشوفو شنو كتاخد اسيدي اش تسمى فيها والو الراك اني، فما ريكوبيراها من الباكاند. داكشي علاش ريكوبيراها لنا من الباكاند. فغادي نفتحو غادي نمشيو لفين عندنا داكشي عندنا في ريداكس. فاش توقعت هذا ما كيعطيناش باش فغادي نخرجو نمشيو لريداكس سلاش اكشنز سلاش بوست اكشنز وغادي نسوبريميو الكومونتير. قلنا ديليت كومون كتاخد نفس الشيء ديال شنو كتاخد توكن جي دبليو تي بوين توكن، كتاخد اليوزر اي دي جي دبليو تي بوين يوزر اي دي، وكتاخد البوست اي دي اللي هو راه جانا بوست اي دي وكاين تكست اللي هو الكومونتير اللي هو هذا الكومونتير هذا اللي جانا صافي. هذا ما كان وسيدي. دابا قلنا الديسباج ديال هاد الاكشن هادي اللي هي ديليت كومونتير، ولكني بلاتي فبلاتي بلاتي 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 فبلاتي بلاتي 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 ولا واخا خلينا نجربو نشوفو شنو غيعطينا دابا. فغنديرو كاين شي حاجه جي دبليو تي is not defined جي دبليو تي is not defined. فغادي نريكوبيريو جي دبليو تي حتى هي هنايا، نديرو const جي دبليو تي is loged. فغادي نأكتواليزيو عاوتاني لا ديسباتش حتى هي نسيناها. import use dispatch from react redux. غنجيو لهنا وغادي نديرو const dispatch كتساوي لنا use dispatch وغادي نأكتواليزيو ونشوفو. فدابا لي كومونتير تزاد عندنا، ولاني شتي فين تزادت هاد اللعيبه فانا فين هي خصني تزاد في الجنب. فين هي هاديك؟ هي هادي ياك align self. شوفو عطيناها
لا عطيناها كول شوفوا لا عطيناها كول 12 وهادي نديرو لها مارجين ليفت اوتو. شوفوا واش تزاد ولا ما تزادش. المهم بالنسبه للستيل كما قلت لك فانتيا زيد الستيل من عندك. انا كما قلت لك الستيل كياخذ الوقت بزاف باش تزيد الستيل السي فواخا هكداك عرفتها بان غادي تزيد علينا. المهم ما عندنا غرض دابا حنا، المهم عندنا هو نتستيو على الكومونتير واش يتسبريما ولا ما يتسبريماش. فغادي نشوفو نسبريميو هذا الا كليكيت فهو مشاو بقاو هنا غير جوج. الا كليكيت ولا نشت فاش كيعاود رجع كيوقع لنا نفس المشكل اللي كان من قبل، ولكن هنا شت عندي فنعاود نشوف هنا شحال عندي هنا جوج لي كومونتير. الا سبريمينا هذا لا شي حاجه ماشي هي هذيك. فاد ديليت كومونتير بيلود فنتاكدو نعاودو ضغط انا لا ضغط بالله نديرو اكتواليزي نشوفو غير واش تسبريم هادشي ولا ما تسبريماش. داخ محمد الله على ضغط. فهنا عندنا 3 د لي كومونتير، هنا عندنا جوج، هنا عندنا جوج. كنظن بان هما اللي كاين ما تسبريما والو. نشوف دابا هنا عندنا جوج وحنا نسبريمي ها اللودر فمازال ما تسبريمات حتى لعبه. الشي مازال هو غادي نمشيو نشوفو النيتورك. هي ان كوماند الريسبونس شنو فيها. مازال لي كومونتير كيرجعو بجوج بيهم، ما كاين لا ديليت ولا ما كتسبريماش. عرفتي علاش؟ حيت راني داير بوت يا صديقي. نحن درنا بوت في الروت. فين هو الروت؟ فهنا عندنا فين هو في الاكشنز. وير از الاكشنز بوست اكشنز. ففين هنايا ديليت. فهنايا راني داير بوت خاصنا نديرو ديليت ماشي بوت حيت حنا كنسبريميو والروت ديالنا فيه ديليت ما فيهش بوت. فعاد انا ديت وجبت في القضيه. فداك الشيء علاش كنقول لك انا خصك تبقى دير لا جيستيون ديرور باش ملي تكون عندك شي ايرور راه غير بالحدس ديالك غير بدماغك غادي تعرف الايرور منين جايه. فهمتي؟ دابا انا غير كنشوف كنعرف بان راه كان في البلاصه كنعيق بالفيلم. في درنا دابا ديليت هاد هالو فدابا شتا خدات الوقت ولاني ما كاين والو. هو راه تسبريما غير هو ما بان والو. الا جينا لهنايا غادي نلقاو بقى غير لا بات اي دي كاين شي حاجه ماشي ديك string value ان كوماند kind objects id value ان كوماند reason كاين والو شي حاجه ماشي هي ديك. فهنا فين كاين الايرور. شتي هنايا راه كنستقبلوا الاي دي ديال الكومونتير ماشي التكست وكنحيدوا الكومونتير. داك الشيء علاش عندنا داك الايرور. فغادي نعاود نرجع لهنا. فهنايا ما عندنا ما نديرو بالتكست فهمتيني ما عندنا ما نديرو بالتكست. ولكن كيفاش غنديرو نريكوبيريو الكوموند الاي دي ديال الكومونتير تما فين حاروا الاطباء. فغادي نعاود نرجع نشوف هنا واش عندي شي اي دي ولا غادي نموديفيو هاد الميثود هادي. غادي نرجع نشوف الكومونتير هنايا في الكومونتير فين هو بوست كومونتير هو هذا. هو كاين الاي دي شتيه. اذا غادي نجيو فين عندنا داك ديليت كومونتير. عندنا هنا في الكومونتير هنا جيسون هنا بلاصه ما نصيفطو الكوموند غادي نصيفطو غير الاي دي ديالو. وهنايا نعم سيزي في الاخر فيني. وهنايا غادي نزيدو الكومونتير كوموند اي دي. ماشي
حيت بيه فاش كنسوبريميو هنا فانا راني غلط باش ندير، حيت كنصيفط انا غير الاي دي ديال الكومونتير، فاحنا صيفطنا التكست، هذا خطا. داكشي علاش كان كيعطينا داك الايرور. فغادي نديرو دابا التيست ونشوفو. هنايا عندنا مثلا جوج، نشوفو نسوبريميو هذا. فهنايا نشوفو ما عطانا والو. فهنايا اد ديليت كومونتير بيلود شنو فيها، كاين ايرور، والايرور مشكلة. فغادي نضطرو اننا نبدلو الكود، فغادي نضطرو اننا نبدلوه. فباش بلا ما نضيع الوقت فهمتي، غادي نشوف. راه ديجا عندي هنايا الكود القديم كان عندي. فهنايا غادي نحيدو هذا، وهنايا غادي نقولو بول. هنا غادي نحيدو هاد الاي دي هذا، غادي نديرو كوموندز، ولا غادي بلاتي. فدابا ملي كيخرجوا لك شي حوايج من الجن ما كتعرفش منين يخرج. فغنديرو هنا كوموندز، هنايا غادي نديرو الريكواير بوين بادي بوين كوموندز، وهنا كوموندز. هنا صافي، هنا غادي نقلبو على البوست بالاي دي ديالو، وغادي من الراي اللي هي كوموندز غادي نحيدو هاد الكومونتير هذا. فغادي نعاود نرجع فين عندي اكشنز. هنايا غادي نعاودو نرجعو تكست ولا كوموند اللي بغيتي تسميه. الا خفتي يتخلطوا عليك العرب نسميه كوموندز باش تعرفوا شنو هو. هنايا كوموندز، وهنايا في الكومونتير بلاصة ما هادي عاوتاني الاي دي هنا غادي نصيفطو الكومونتير. فنشوف بعدا داك السيرفر واش تعاود ديمارا ولا ما عاودش. فهو ديمارا. فدابا غادي نديرو لو تيست ونشوفو عاوتاني واش هادشي هو غادي يخدم ولا ما يخدمش. فهذا اللي فيه 3 غنسوبريميو شي واحد. هاد السلام صافا. دابا حنا غنكليكيو على ديليت. ايوا ما عرفنا هادشي ما بغا يخدم كاع. مشكل بيلود، نشوفو البيلود شنو فيها عاوتاني صافي. بلاتي اخويا واحد الدقيقة نشوف فين كاين مشكل ونعود. فالمشكل اصلا ماشي في الكومونتير واش كان مزيان. المشكل ماشي في المشكل هو انه نو اوتوريزيشن توكن واز فوند، فالتوكن ما كتجيش. فانا درت بعدا واحد التغيير، فراه واخا كنريكوبيريو الكومونتير فراه كنعطيو للكوموند كنعطيوها الاي دي ديال الكومونتير. فبحال يعني كيف كنا دايرين من قبل. فانا غير فاش ريكوبيريت ما بغيتش نعاود عاوتاني نصيفط الاي دي كيما درنا، فدير غير هكذا. دابا ريكوبيرينا الكومونتير هنايا في بول. فهاد الكوموند عطيها اوبجيكت، الاوبجيكت اللي فيه الاي دي كيساوي الكومونتير. فداك الشيء اللي كنا دايرين من قبل بحال بالاي دي. غير هو المشكل دابا فين كاين هو التوكن ما كتوصلش. هذا ما كان التوكن فين هي التوكن، هي هي التوكن، وهنا البيرر توكن. وفين هو الكومونتير هو هذا، هادي جي دبليو تي توكن. جي دبليو تي فين هي اليوزر اكشنز. فعندنا التوكن هي الاولى، موراها اليوزر اي دي. كيقول لك نو توكن فاوند. هي هادي ما فهمتش علاش ما خدامش. از لوجد من الهيلبرز، وهنا جي دبليو تي توكن، وهنا اليوزر اي دي. فين كاين هاد المشكل؟ علاش التوكن ما كايناش؟ عجب كيقول لك نو توكن فاوند. شام ايرور اللي كاينه هي ديال نو توكن نو اوتوريزيشن. عجب السيزي. شوفو غادي نجيو حنا لهنا لهاد البوست اكشن. ديرو كونسول بون لوغ توكن كونسول بوان لوغ توكن. فما عندك كما العاده ما عندك ما دير يا صديقي.
فما علينا الا اننا نقلب على الايرور فين كاينه. فهذا هو الحل اللي كاين، ما عندك حتى شي حل اخر من غير هذا، من غير انك تقلب على التوكن في اما تقلب على الايرور فين كاينه. فنعاودو نديماريو السيرفر هنايا. فحتى الحراره عرفتي هاد الايام وهي ناري. هاد الصيف عمرني ما شفت بحالو منذ سنين ما داز الصيف بحال هكذا. فحراره عرفتي حراره مفرطه في هاد الصيف. يلا دازت شي سيمانه ما كاملاش، شي 5 ايام اللي دازت بارده مزيان الجو، تبقى ما كاين غير الربعينات. تا هاد النهار دابا راها 12 25 دقيقه. شحال راها دابا دايره سيدي 38. مازال ملي كدير داك الوحده جوج صافي كتضرب في الربعينات، حراره مفرطه. فدابا حنا غادي نشوفو غير التوكن اللي كتمشي واش هي هذيك ولا ماشي هذيك. فهي التوكن شتيها، التوكن هي كاينه، ولكن فاش كنسوبريمي وكيقول لك فهنا شت ما عطاني لا ايرور لا والو. قبيله كان كيعطي الايرور. ونشوفو هنا في هاد البيلود اللي رجعت هنا غير كيت كول. لا هي عاد اكزيكيوتات كتعطل. فمازال كيعطينا الايرور نو اوتوريزيشن فاوند. ما عرفتش غادي نوقف عاوتاني نقلب حتى نلقى الايرور وعاد نرجع. انا حسبني مني غادي هكذا ما فهمتش علاش فين كاين المشكل. العلم لله. غادي نوقف نشوف الايرور حتى طبصه لصقت في هذا الكرسي منها نوض شويه نضرب فيا الهواء ونرجع. فها الايرور فين كاين هاي شتيها. غادي ترجع للروت. فانا غير كنوقف كنشوف الايرور كنرجع نصور ما كتبقى نشوف حتى حاجه. راه غير درت بوز انا حطيت عيني تما وانا تبان لي بوت هنايا هي شتيها. خصنا نديرو دالات ماشي بوت حتى باش كنسوبريميو الكومونتير. دالات كومونتير خصنا نديرو دالات. لا خليوها بوت ماشي دالات خليوها بوت. هادي تحماق هاد النار. خليوها بوت هنايا اللي خصنا نموديفيوها في الاكشن، حيت حنا ماشي كنسوبريميو كنموديفيو دائما غير كنموديفيو. فهاد النار غادي نحمقك في هاد الاخر. ولكن راه عرفتي كنشوف حنا الحماق اللي كنضربو باش كنريغلو هادشي. دابا انت راه كتجي كتشوف غير فهمتي كتشوف غير البروجي واقف خدام هادي. اما كنجي تشوف البدايه فاش عاد كتبدا وتقاتل ودير وتجي تشوف الحماق اللي كنحماقو. فانت دابا كتجي كتلقى البروجي واجد مخدوم كيبان لك بان الامور راه ساهله وحنا راحنا عايشين الحياه السعيده، ولكن الواقع راه حاجه اخرى. فإلا جينا درنا دابا سوبريمي فهي هو تسوبريما وما ولاو جوج. فدير بوت هنا بوت حيت كنموديفيو، حيت حنا كنموديفيو الاراي ديال لي كومونتير. حيت هنايا في الكونترولر كنقولوا فايند باي اي دي اند ابديت. فحنا كنموديفيو الاراي ماشي كنسوبريميو شي حاجه. داكشي هذا كان غلط من عندي. غير هو كما قلت لك فاش كتسوبريمي كيختفي داك الاخر كيختفي هذا عاود بحال كما وقع لنا مع فاش كنسوبريمي وكيختفي داك هاد الايكون هادي ما كتبقاش تبان. كتسوبريمي الكومونتير ولكن ما كتبقاش تبان. فغادي نشوفوا علاش في الجزء القديم. حيت عرفتي راه كلشي عليك لصقت الله العظيم الا لصقت بالله. غادي نضرب فينا شويه د الهواء ونفتحو شويه السرج يدخل شويه د الهواء واحد نص ساعه وعاد نكمل. نشوف عاد نكمل هاد الفيديو غيكون وقيلا هو الفيديو الاخير هو اللي جاي. غادي نشوفوا هاد لي بوغ هادو علاش ما كيتافيشاش فاش كنسوبريمي هنا وهنا. ومني غادي نريغلوهم غادي نضربوا واحد الدويره نشوفوا الامور ديالنا واش مريقله. الا كانت شي حاجه ديك الساعه ماشي هي هذيك كنعالجوها. بانت لك انت شي بوغ اللي انا راك عارف راه الكمال لله. حنا ما يمكنش غادي فهمتي ما يمكنش غادي تكون كامل مكمول. كمال لله. حنا المجهود كنديروه
وإلا بانت لك شي حاجة اللي ماشي هاديك فعلمني. كاين واحد المشكل حتى هنايا انه ملي كتسوبريمي ما كيتسوبريماش، فغادي نريقلو حتى هاد المسألة هادي. كيما قلت لك الا كان شي اشكال خليه لي في كومونتير ولا صيفطولي في ميساج باش نشوفو انا ودابا نجاوبك. والسورس كود دابا في الفيديو الجاي يكون اخر فيديو، دابا نخليه في كومونتير، في اول كومونتير دابا نخلي السورس كود. فهذا ما كان في هذا الجزء هذا، واخا كان شويه د الاخطاء وهادي. المهم راه الاخطاء راه هذا بعض المرات ماشي حتى الجو المحيط وهادي ما كيساعدش، فكيجيك تليفون كيجيك هادي خا كتفادى ما امكن انه تبقى مكونسونطري، فضروري ما كتجي شي حاجه اللي كتشتت لك الانتباه. فغادي نوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم.